بسم الله الرحمن الرحيم. يا جليل يا جليل يا جليل يا الله، يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا كريم يا كريم يا كريم يا الله، يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا الله، يا الله يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا متكبر يا الله، يا مصور يا الله، يا مذل يا الله، يا معز يا الله، يا عزيز يا الله، يا عليم يا الله، يا عدل يا الله، يا عظيم يا الله، يا علي يا الله، يا عفو يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا رزاق يا الله، يا رافع يا الله، يا رقيب يا الله، يا رشيد العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور يا الله يا الله يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا سميع يا سميع يا رب يا سميع يا بصير يا الله، يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير يا الله، يا رحمن يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب يا الله، يا رحيم يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم أهيائيل أهوائيل أعيائيل أكوائيل مطوائيل مكوائيل أطوائيل أكوائيل فردائيل رومنائيل ألوائيل روحائيل أطوائيل أعمائيل جهبطائيل سائيل
البصير. أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير. يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله. يا معز يا بصير يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير. يا مذل البصير يا معز السميع يا بصير الكبير. الله البصير الله السميع الله المعز الله المذل. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. يا جليل يا جليل يا جليل يا الله. يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا الله. يا كريم يا كريم يا كريم يا الله. يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا الله. يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا متكبر يا الله يا مصور يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا عزيز يا الله يا عليم يا الله يا عدل يا الله يا عظيم يا الله يا علي يا الله يا عفو يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رزاق يا الله يا رافع يا الله يا رقيب يا الله يا رشيد. العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور. يا الله يا الله يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا سميع يا سميع يا رب
رب يا سميع يا بصير. يا الله يا بصير يا بصير يا سميع يا بصير يا بصير. يا الله يا رحمن يا رحمن يا بصير يا رحمن يا رب. يا الله يا رحيم يا سميع يا رحيم يا رب يا رحيم. أحيائيل أهوائيل أعيائيل أكوائيل مطوائيل مكوائيل أطوائيل أكوائيل فردائيل رومنائيل ألوائيل روحائيل أطوائيل أعمائيل جهبطائيل سائيل. هو المعز هو المذل هو السميع هو البصير. أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير. يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله. يا معز يا بصير يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير. يا مذل البصير يا معز السميع يا بصير الكبير. الله البصير الله السميع الله المعز الله المذل. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة